نوبات نشاز وحدي انا بالشارع. تدري هذا تقييم لي، اشعر انا يعني شيء في العراق، في بلدي محترم، يعني جنود من جنوب من شمال يجون يعرفون عمو بابا. بالطريق اخذت عائلتي معايا، قالوا لي ما تطلع بطريبيل، قالوا لي لأنه اكو سلابه هواية وكذا يسلبوكم. وياي سايق هو اردني، قلت له اخي اطلع لا تهتم، يلا ان شاء الله ماكو شيء. اجينا فوق الرمادي، كان يقول لي يا استاذ ترى هذول سلابه، ما حاطين فسفور مكسور ويحركوه يمين يسار، واكو سيارة ويانا دا تمشي صغيرة، ماكو قدام ورا قدامي ورا، خايفين يطلعون. وقفونا واجوا 6 شباب حلوين، كل واحد شايل له رشاشه. اجوا اول واحد ارسل قال له انزل، قال له مو معايا كابتن عمو بابا. ذاك نص راسه هيجي وشافني، كان يقول لي العفو استاذ العفو تفضل. قلت له هاي السيارة اللي ورانا هم دخلوها، قال لي تؤمر استاذ. مشينا، السايق كل الطريق دا يباوع علي يريد يعرف انا منو. قال لي استاذ انت منو؟ لا علي. قلت له اقول لك لا تقول لاحد، ترى انا كبير مالهم.